شوفوا الفوضى اللي كاينه في الشارع. انت كتحفر حفره وكتخليها وتمشي، الناس كتهرس لهم الطوموبيلات ديالهم. شكون اللي غنتابعوا دابا؟ حنا خصنا ندعيو الشركه على هذا الحساب، خصنا نرفعوا دعوات للشركات، والشركات تدعي المجلس منهم لبعضياتهم. وحنا كنشوفوا حاليا في احد الفيديوهات الرئيس ديالنا ديال المحمديه راه تبارك الله عليه راه في امريكان وكيتشجج، هذاك شغله من حقه، ولكن ما انت تمشي وتخلي المدينه بهذه الفوضى هذه تشجع فرقه. ما قلنا لك والو، ولكن راه عندك مواطنين انت تابعين لك مجموعه ديال الحوايج، خصك تسهر على هذه المسائل، لان راه كاين القصور ديال الرقابه ديال المجالس اللي كتعطي هذا النوع من الصفقات. ملي كتعطي صفقه بهذا الشكل هذا وكتخلي الفوضى في الشارع العام والحجر والطراب والحفاري، انت خارج طوموبيل خرجها بالزباله ديال الفلوس وتضرب في حفره نورمالمون. خص الناس تفهم الوعي، تدعي المجالس البلديه، نطيح في حفره نوقف ونعيط للبوليس وندير كوسطه وندعي قانونيه هذه، ونتحدى اي واحد يقول لي عكسها. ندعيو المجالس البلديه، كون كان المجالس البلديه الرئيس هذا كتمشي ليه واحد 50 ولا 60 دعوه في النهار بهذه الفوضى ديال الحفار اللي كاينه في الشارع العام، والله العظيم تيبيعوا كبوطوا، ولكن الناس ما كتعرفش الحقائق، ما كتعرفش القانون. عبد الله اللي كيعدوا المواطنين. انا شوف، انا هذه القضيه ديال عبد الله، حنا كمغاربه حنا ما كنعرفوش حقوقنا، ما عندنا، ما كنعرفوش اللي علينا واللي علينا، اللي لينا واللي علينا. والغياب ديال عدم المعرفه ديالنا بالقوانين ديالنا كتخلي اي واحد كنعطيوه التسيير ديال الشؤون ديالنا كيدبر فينا كيبغى، كيدير فيها اللي بغا وكيدير ضيعه ديالو ويبدا يتعامل بها كيبغى وكيدير اللي بغا، وحنا كنسكتوا وكنتفرجوا عليه. واش عباد الله ملي كتقول للمسؤول هادشي اللي كدير راه ما صحيحش ما كيقبلهاش؟ انت نورمالمون اش داير لك الناس اساسا؟ لاش دايرين لك؟ راس ديالك باش تخدمهم، راه ما دايرينش باش تفنطز عليهم. انت راه حنا كنديروا وكنتخبوا عليك على اساس باش تدبر امورنا وتمشي احوالنا وتشوف المدينه. الاناره ايماجين انت شوف الاناره عباد الله، غتقول لي هادشي غنصاوبوه، والاناره صفرا ما كتضويش على راسها. كون كانوا يديروا البيضاء كون راه يكون عندك الليل بحال عندك النهار. ودابا تمشي للفاكتورات هنا تخلع تلقى كيديروا فيها فاكتوره ما عرفتش شحال كتسوى هذه، وهي راه ما كتسوى حتى زبده. وشكون اللي غيهضر على هذا الشيء هذا؟ شكون اللي غيهضر على هذا الشيء هذا؟ راه هاد البلاد هادي راه باغيين يسكموا لنا فمنا. وراه كتشوف دابا الواقع اللي كيطرا في المغرب، القوانين اللي كتسن الحكومه باش يسكتونا. حنا ما خصنا نبقاو نهضروا ونبقاو نغوتوا. واش نديروا؟ صايقيننا، راكم صايقيننا وما كنحتجوش عليكم. واسمعني الله يرحم باك، وشوف وانا نعبر، ما كيكفيش التعبير مع هاد الناس هادو. هاد الناس تحتج عليه وتحتج عليه بقوه وتغوت عليه وتمشي عدو. والسي محمد خصك تسمعني، راه ماشي درتك باش تفطح حتى، والمغاربه بخير فيهم، كيدخل بكبوط كيخرج ما عرفت شنو. شكون اللي كيتحاسب معاه صاحبي؟ ولا يطرح على المشروع حيدوه وتيقول لك انا ما نمسوش قانون المراه. هذا السيد سميتو وزير العدل تيقول هذه الهضره. ملي قالوا علاش حيدتي القانون ديال الاطراء المشروع، قال لهم انا غلط المراه انا ما نقدرش نمسها، انا كنحترمها، كنحترم قانون المراه فاش بغيتي. راه ماشي صحيح هذا الشيء يا صاحبي، هادشي راه ما صحيحش. هاد البلاد هادي راه خصهم يعرفوا بان مابقاوش كيتعاملوا مع مواطن بسيط ديال الستينات والتحت. الناس قرات، الناس كتفهم. ودابا المغاربه خصهم المسؤول اللي يجي يكون مسؤول علينا يدير في اعتباره بانه كيتعامل مع ناس كتفهم وعندها عقليه وكتحلل ربما احسن منك انت كمسؤول. انت مشيتي ليها ما عرفت باش، لان هذا هو الخطير. هو في هذه البلاد هذه هو الخطير. الناس اللي كتعرف اللي عندها مستوى واللي تقدر تدبر الشأن العام ما كتمشيش لهذه المسائل. علاش؟ لان ما عندهاش الفلوس. دابا الناس القضيه كتعرفوا حنا كيفاش كتتم الامور. كاين الولاء، كاين العلاقات، الاحزاب. دابا سير لي تقدر تقول لي كفاءه، اش من كفاءه؟ ما كاينينش كفاءات. وشوف اسمح لي ما نعموش واسمع لي، انا شي التعميم ما عمرك طيح في التعميم. ترى الكون كله راه مبني على المبادئ ديال النسبيه صاحبي. راه كلشي رولاتيف، راه ما كاينش شي حاجه سميتها المطلق، راه ما كايناش. راه توتي رولاتيف. راه الشيء تقول لي كفاءات وما كتعطيش انت كمسؤول، ما كتعطيش يدبر امر معين، اذا راه ماشي كفاءه. كفاءه ملي كتحكم فيه انت كراجل الفلوس عندك الفلوس، راه ماشي كفاءه. هذا كفاءه لما كيقرر يعذرش يفرض راسو عليك يقول لك السي محمد انا هالامور كيفاش كنشوفها وكيفاش خصها تمشي. انت ما كتقبلش هاد الحوايج، ما كديرش هاد الحوايج، راه ما كاين كفاءه، ما كاين والو.